Girl, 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 throw it up. Start twerking like Molly. تحرموني منا هل الله يسامحكم كان عاجبكم طرارا تطرارا وزعلان ليه تعال ما اقول لك زعلان ليه تعال ما اقول لك انت مزيح واني مزيح ناكل لما نشبع ونزحنا امك زعلان ليه تعال ما اقول لك انت برتقالي واني برتقالي جمعة مبارك يا ابو جعفر ان شاء الله قريبا ترجع لنا للبلد انت وكل المغتربين وبيشتم النمل بينمل الشال من بينشل النمل يا الله شلون بهدوء هاي وبين ريحة النيكب هحينا لازم بنروح العرس اوفر ما بكتر كني هندية جو انا بقى مش عاجباكي بقاني مش عاجباكي يا محفلطة يا مزفلطة يا اللي جاية تضحكي عليا بتضحكي عليا اني عايزاني نبيع حق الوجبة 10,000 جنيه انت تروحي فيا فين ولا تشيكي ده انت غلبانة ده اني وديكي بحر نشتركي وطبقك ونتنيكي ونحطك تحت باطش ده انت فلسطيني ده سبحان متصبرني عليكي ده ما بردش ابيك تطلع الاول فاهم علي ولا والله بهالخجران هني لأزخك فيها لين تقوم تصفر تعرف تصفر ابيك تطلع الاول خلصت وين يا الاخو اي تونا موزعين الاسئله ما تقول ابغاك تطلع الاول سعيده يا هوان اقعد يا شطره اقعد اقعد لك الهنا والمنى والتعادل والتفاريخ يا ست هاني ده انت لتته او ما تقعدي اقعد على نفس عدوك الهم والغم والكابوس اللي انتفخه الدم ازاي الصحه الله يخليك ايه اللي هتجعل دخلتي عليكم هاديه ومهديه ونديه ومنديه وسرس مزهده وصاد اخضر يسمع مني يا رب ربتك انت ايه بلعه ساعه ابتدها يا نوح دي باين عليها بنت حلال وعزامي بقوا يتنططوا قدامي وفي واحده من البلكونه عماله بتقول في حرامي حلق على كماشه مظلوم يا سعاده الباشا انا كنت مروح بيتنا انا بشغل ما تشغلش انا حارب ما تقتلش انا معايا ما تعرفش انا معايا ما تعفرش انا مش عاوين بحد ما بصدش لعب مش هتعب وافكر كتير قراري اخدته اخير اخويا تبني ولحمي بدمي والباقي تطاق الضمير صحابي اللي كانوا معايا سابوني في اول حكاية ماشي بتجري على المادة جنب الصحاب المصالح وطرات الصالح معاك ناسي المبدا شوفك بيلم القريشة تعبانة اللي دايما تجري ورا سيبك من القرف اللي في ايديك ده دلوقتي هنلعب لعبة لو قلتيني صح هديك ال 100 جنيه دي اتفقنا؟ يلا اعملي زي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم والمصالح الوسخة كترت والصحاب الواطية بقت اكتر واكتر طب تنصحهم بايه يا شيك؟ هتصحهم بايه؟ السرجل واكسب صاحب يدوم وابعد عن الهلسة هتقع مش هتقوم على وضعك يا شيكو كلام كبار ده خلي بالك مش اي حد بيقول ها ماشي بقول لك يابا الله يبارك لك عايز اطلع على شبرا الخيمة ومفيش مواصلات ومتبهدل شبرا ايه يا كابتن انت؟ اركب حبيبي الله يبارك لك يا لهوي على السعادة يا لهوي دعواتك يابا